تخيل أنك تقرأ القرآن منذ سنوات طويلة، تمر على السور والآيات نفسها كل يوم، لكن هناك تفاصيل دقيقة ومعجزات كانت أمام عينيك طوال الوقت ولم تنتبه إليها. تفاصيل جعلت بعض الباحثين يتوقفون طويلا بدهشة أمام هذا الكتاب العظيم، وجعلتهم يتساءلون: كيف اجتمعت هذه الدقة في كتاب واحد؟ لكن انتظر حتى تصل معنا إلى السر الأخير، لأنه سيصدمك. لنبدأ من السورة التي لا يكاد مسلم يمر بيومه دون أن يقرأها. السر الأول، سورة الفاتحة، وسر الرقم 7. لماذا 7 آيات؟ ولماذا سميت بالسبع المثاني؟ قال الله تعالى: ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. سميت الفاتحة بالسبع المثاني لأنها 7 آيات تتكرر في الصلاة في كل يوم. لكن السؤال الذي يلفت الانتباه: لماذا اختير هذا العدد تحديدا؟ الرقم 7 يظهر كثيرا في الكون وفي النصوص الشرعية، فقد ذكر الله سبحانه: الله الذي خلق 7 سماوات، كما ورد ذكر 7 أراضين، والطواف 7 أشواط، والسعي بين الصفا والمروة 7 أشواط. ويرى بعض الباحثين أن تكرار هذا الرقم في مواضع مختلفة يفتح بابا للتأمل في دقة النظام الذي وضعه الخالق في كتابه وكونه. فالفاتحة ليست مجرد كلمات نرددها، بل هي بداية كتاب يحمل نظاما وترابطا عميقا، وكأن الله جعلها مفتاحا للقرآن وبدايته، ليشير من خلالها إلى مفتاح الكون وقواعده: 7 سماوات و7 أراضين. وألوان الطيف أيضا عددها 7، وأيام الأسبوع أيضا 7، حتى جملة 7 سماوات تكررت في القرآن 7 مرات بشكل دقيق. لكن المفاجأة ليست هنا، لأننا عندما ننتقل من أول سورة في القرآن إلى سورة أخرى بعيدة عنها سنجد روابط تجعل الأمر أكثر إثارة. السر الثاني، قصة أصحاب الكهف والرقم الذي حير الباحثين. قال الله تعالى: ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. هل توقفت يوما عند كلمة ولبثوا وعلمت رقم تعدادها في السورة من أول قصتهم؟ أعلم أن الجواب سيكون لا. لنبدأ العد معا من نقطة انطلاق القصة، من قوله تعالى: إذ أوى الفتية إلى الكهف. كلمة إذ هي رقم 1، كلمة أوى رقم 2، كلمة الفتية رقم 3. استمر في العد كلمة بكلمة بلا زيادة ولا نقصان، حتى تصل إلى لحظة الحقيقة في الآية 25 عند قوله: ولبثوا. هل تعلم ما هو ترتيب هذه الكلمة؟ إنها الكلمة رقم 300 بالضبط. الكلمة التي تخبرنا عن مدة بقائهم هي نفسها الكلمة رقم 300 في ترتيب القصة، وهو عدد السنوات التي مكثوها داخل الكهف. 300 سنة شمسية توافق 309 سنة قمرية. هل يمكن لعقل بشري في لحظة حديث أو وحي أن يضبط عدد الكلمات ليتطابق مع عدد السنوات بهذا الشكل الإعجازي؟ الفكرة التي أثارت اهتمامهم هي أن الكلمات التي تصف الحدث نفسه جاءت في بناء لغوي شديد الدقة، وكأن القصة ليست مجرد سرد تاريخي، بل بناء متكامل من الكلمات والمعاني. وهنا نصل إلى سؤال أكبر: هل ترتيب سور القرآن نفسه يحمل أسراراً؟ السر الثالث، عندما تتحدث السور مع بعضها. أحياناً عندما تنهي سورة وتبدأ التي بعدها تشعر وكأن هناك حواراً خفياً بين السورتين. انظر مثلاً إلى نهاية سورة الواقعة. قال الله تعالى: فسبح باسم ربك العظيم. ثم بعدها مباشرة تأتي بداية سورة الحديد: سبح لله ما في السماوات والأرض. وكأن ما في السماوات والأرض
يستجيب مباشرة للأمر في بداية سورة أخرى تليها، فتجد انتقالا عجيبا من أمر بالتسبيح إلى الحديث عن تسبيح الكون كله، وهذا يدخل ضمن علم يسمى علم المناسبات، وهو دراسة الروابط بين الآيات والسور، الذي يثبت أن القرآن بناء واحد محكم لا يمكن تقديم سورة فيه أو تأخيرها، وهو الاستجابة المباشرة للأمر في نهاية السورة الأولى. هذا الترابط الهندسي يتكرر في أغلب سور القرآن مثل نهاية الفاتحة وبداية البقرة، ويرى العلماء أن هذه العلاقات تكشف جانبا من وحدة البناء القرآني، وأن السور ليست مجموعة منفصلة، بل بينها ترابط في المعاني والموضوعات. لكن هناك سورة تحديدا أثارت الكثير من التأملات بسبب موقعها في المصحف، سورة الحديد. سورة الحديد هي السورة رقم 57 في ترتيب المصحف. المدهش أن مجموع سور القرآن 114 سورة، مما يعني أن سورة الحديد تقع في قلب القرآن تماما، نقطة الاتزان، لأن رقمها 57 والقرآن 114 سورة، ونصف 114 هو 57. والإعجاز العلمي هنا أن الوزن الذري للحديد الأكثر استقراراً في الطبيعة هو 57، والإعجاز البصري أن القرآن وضع الحديد الذي قامت عليه حضارة الأرض في مركز الكتاب تماماً كما يقع لب الأرض المكون من الحديد في مركز كوكبنا. ألا تدعو هذه الأمور إلى التأمل في دقة البناء القرآني، وترسل للمتشككين الرسائل والبراهين التي لا تدع مجالا للشك؟ لكن السر القادم أكثر غرابة. هناك تقسيم هندسي مذهل. إذا قسمت القرآن لنصفين ستجد أن السور ذات الترتيب الزوجي وعدد آياتها فردي تتطابق في المجموع مع السور ذات الترتيب الفردي وعدد آياتها زوجي. السور ذات الترتيب الزوجي وعدد آياتها فردي عددها 30 سورة. السور ذات الترتيب الفردي وعدد آياتها زوجية عددها 30 سورة. هذا الميزان الحسابي يستحيل أن يقوم به بشر عند تأليف كتاب على مدار 23 عاماً وفي ظروف مختلفة، مما يثبت أن الترتيب توقيفي من عند الله وليس باجتهاد الصحابة. قد يقرأ الإنسان القرآن عشرات المرات، لكنه في كل مرة يكتشف باباً جديداً من التدبر. فالإعجاز ليس فقط في الأرقام أو العلاقات الخفية، بل في جمال اللغة وعمق المعاني وتأثير الآيات في القلوب ووحدة البناء التي جعلت هذا الكتاب محفوظاً عبر القرون. ويبقى السؤال الذي يدعو للتأمل: كيف استطاع كتاب نزل في بيئة لم تعرف علوم الحاسوب ولا الحسابات الحديثة أن يحمل هذا القدر من الترابط والدقة؟ أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ إذا أعجبك المحتوى وتريد أن نستمر، فاكتب في التعليقات كلمة استمر، وساعدنا بإعجاب واشتراك وتفعيل الجرس ليصلك جديدنا. شكرا للمشاهدة.